بيبا السلام عليكم. Bon، تياركا مازال ما دخلتش، بصح عندنا خوتها الصقيرة، enfin ماشي صقيرة، صقيرة في la taille، العقلية كيف كيف، le même moteur، Leoncino اللي عيطولو Leoncino. Bon، bon état، la couleur noire. شحال ماشي؟ L'année 2019. شوفوا شحال ماشي. Bon، راهي وراهي هاليك ماشي 7000 كيلومتر، l'année 2019، en très bon état، كلشي يتمشى. Bon، داير له هنا une ligne inox، mais ال pot تاعو d'origine، la ligne تاعو d'origine، ال catalyseur كدا معاها bien sûr. L'état تاع الموتور كيف كيف كيما تاع تياركا 500، كلشي يتمشى، كلشي réglo. نوضوه. Prix تاعو مازال ما سوموناش. مرحبا بكم، دوك نخلي ال numéro ديالي، اللي intéressé يعيط، ماشي مشكل.